ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. معكم محمد اسامة، القناة الجميلة والطريفه. مثل ما عودناكم هذه ما شاء الله فيديو جديد راح ينال اعجابكم. طبعا اليوم متحمس، مسوي مقلب واحد من اصدقائي. المقلب هو عيد ميلاده طبعا خطيه، وقلنا نفاجئ، بس بدل ما نسوي له عيد ميلاد وحفله وما اعرف ايش وكل عام وانت بخير وسنة سعيدة ويا شاء الله يا رب التوفيق والنجاح ولا لا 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 لا، المهم فراح نسوي بيه مقلب. اي نعم، مقلب، راح نسوي مقلب. المقلب شنو؟ المقلب كالتالي: راح نخطفه انا وعبودي وولد اسمه صلاح. طبعا صلاح بالبداية هو اجاني حسن قبل يومين اجاني حسن، قلت له: حسن، انا تعرفت على مجموعه، هاي المجموعة شلون الزمره ارهابيه، فهذولي عرفوني على اشخاص وانا تورطت وياهم. المهم سولفت له سالفة فخليت الولد يقتنع، يعني الولد ظل يمشي يمنى يسرى يمنى يسرى، ظل يتلفت من الخوف. فمن اخطفه، يعني من اخطفه انا موجود وياه، بس شنو؟ على اساس انا صديقه خاين، يعني انا خنت بيه هيك، انا وعبد الله. طبعا صلاح هو ما يعرفه، احنا نعرفه على صلاح عن طريقي انا وعبودي، عن طريق عبد الله. ف نشوف المقلب، نشوف المقلب. Peace. السلام عليكم، ورجعت لكم مرة ثانية من جديد. طبعا حاليا رايحين نجيب ال stand ونجيب بعد ال MP3 ونجيب بعد كم شغله ما اعرف شنو. هسه حاليا انتظر عبودي، راح يروح يودي، عنده كم شغله ما احب اقول لكم بيها، راح يروح يجيبهن ويجي. خليكم ويا الفيديو. وكان يجي عبودي. يا الله، والله متنا. وين وصلت؟ انا نسيت. المهم، فهسه راح وين رايحين؟ نجيب ال stand ونجيب ال MP3 وشو نجيب بعد؟ ها، ونروح صلاح، نجيب صلاح اللي راح يلبد ورا هناك البيت صلاح. ونخطف. وهنا راح يقعد حسن. وين رايحين هسه؟ بيتكم؟ بيت صلاح. دليني دليني. بيتنا، ما ندري. دليني. حسن الله يعينك، حسن الله يعينك، الله يعينك حسن، راح اسوي مقلب، الله يعينك. Push it back on it, bring it back on it. Give me the thing, because me want to lock on it. Wine it, wiggle it, send it, chop on it. Two more shots, now we in a panic. Two girl and I'm ready for jump on it. True to my word, I'm ready for jump on it. Ready for run on it, ready for dump on it. Tag team in سحبت اشياء ايش ما افتهمت. المهم هي the sky. We got the dance all crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got the حمودي بقى ما جاب سريع، ادري قاعد اشوف فيديو على اليوتيوب. حمودي اخو عبودي، ترى ما ادري ايش السرعة والله. طبعا ولدنا جبنا شو اسمه؟ جبنا الخاطف. شو اسمه هاي؟ الشناطات. جبنا شناطات، ها، وجبنا صلاح. طبعا ما يعرفه صلاح شناطه، اكبر حرامي بالشرق الاوسط. المهم. المهم هسه رايحين نجيب الكيكه وهاي الشناطات بعد، يمكن ما ادري كيف. الكيكه، ورايحين نجيب واحد. صلاح شناطة. هذا صلاح واحد شناطة. يساعدنا. شكله يخوف، يلعن يومك. رايحين نجيب واحد يساعدنا بالخطف هم. نجيب واحد يساعدنا؟ واحدة. إيه، ما نقدر. يلا. جوز حسن قوي، يلا. Peace. Peace. ايتو. حسن لا تقاوم، لا تقاوم. حط ايديه ورا، حط ايديه ورا، حط ايديه ورا، حط ايديه ورا، عبر عبر. انك لا تقاوم. بس هاي ايدي عبرها. شغلته جاي شغله من يقعد يفتحون عيونه شغله. هذا البيت هاي. يلا احنا احمد اروح انا. لازم عدل يا بس صدق كذب، بس ما حد يلزم ايديه. شمخاني. جيب الشناطات، جيبهن جيبهن. يلا بسرعة يلا بسرعة بسرعة. علي. علي وين؟ وين علي صلاح؟ علي زمان عفوا انا عبود الروح. نغرب. ضلت يمكن. حسن لا حسن لا. محمد انا بعد اروح. وين هو؟ هذا؟ مين هو مين؟ سام. مين؟ مصطفى. شباب شباب مين انت؟ شنو تريد؟ ساعدي ساعدي. ساعدي؟ يعني هو هذا قلت له عليه. ايه. جيب سكين هذا. بس محمد راقبوكم وما محمد مو قدامي. محمد خلينا نروح واقف، خلينا نروح. انا اروح، انا ما اتحمل ما اتحمل. صاحبه صاحبه. لا لا ما اتحمل ما اتحمل. يا صاحبي يا صاحبي. انا صح ما اقدر ما اقدر. صاحبي خليه يطلع. يلا حسن يلا يلا يلا. حسن اعذرنا حسن. لا هو صاحبي جابني ليش؟ ايش هو صاحبك جالك، هو صاحبك على اسبوعين. زين ولا لا؟ يلا قوموا يلا قاعد يلا. شتري شتري قاعدوا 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 اسبوعين. زين ولا لا؟ يلا قوموا يلا قاعدوا يلا. شتري شتري قاعدوا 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 قاعدوا. جيبوا جيبوا جيبوا. قوم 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 قوم. اقعد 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 يلا. حضروا يلا حضروا يلا. يوسف شنو ايش فيكم؟ بسرعة يلا. هاي هاي هاي. يلا. دير بالك رقبتك. تعبد ما رحت. Voy a la playa, había subido la marea. Tú, había subido la marea y encontré una paella. يا صبرك شوي. ها حسن. سويني بيجي لطنا حسن وديته على المحطة مال الماي بالنهاية. خليه يستوعب بعده بعده. يستوعب. بعده ما يدري. بعده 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 طول ما جاء. ربطتك حتى ما ربط عادل. وين؟ قلنا العبوا ربطه فلت. ما عندنا شو صايرات. مو تقص رجلك؟ لا ما تنقص راسك خايف على رجلك. صدقت لا. ها؟ ما سمعت على قولتكم. شنو هاي سكين؟ احنا خطفناه فرينا الامة كلها. صدق؟ والله يستاهل حسن، يستاهل الفرة. اللي يستاهل. ما اخذت فينا من المدرسين. مع الصفقة مع الصفقة مع الصفقة. كل عام وانتم بخير. اشرب اشرب. يشرب ما يشرب. قاعد له صار له ودي السايق مال الجريمة صلاح ابو الجريمة ابو الآن صلاح. وانا شنو؟ صديق الخاين. انت صديق؟ صاحبك صاحبك صاحبك. هذا بدقايق. والله سوالف هذا والله هذا ازرق. حسن حسن شنو تمسك شعارك وصلني. ايش حسيت؟ والله كيف المعنويات؟ كبوس كذا هاي كبوس ربطناه حطيناه. You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling. I don't know what's right. I'll find the best way. I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. Shoulders. I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling. I don't know what's right. I find the best way. I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something. حسن، شنو شعورك وانت مخطوف؟ شنو شعورك وانت مخطوف؟ اقول لك شنو شعورك صدق لو لا، من انخطفت؟ والله شنو شعورك؟ شقلك شعور يعني مثل ايش؟ يعني اوصف لي حالتك، يعني قول شعرت بالخوف. لا، بالبداية الصراحة ما خفت. سبع. يعني ما بصدق. المهم كمل. ايه. بالبداية ما خفت. ايه. ما ابي اخوف. سبع ترى صاحبي. ايه شغل ما شاحن بعدين. ايه المهم ما خفت. ايه. ايه بس بعدين صدقت. شلون صدقت؟ طقتني بوكسي. منطقة بوكسي. هذا شوي بدي المعلومة قلت له حسن اقعد لا تعور، اقعد لا تعور، وشان زرقاء بوكس على وجهه. سايقنا عبودي طبعا، بجود عبودي وحمودي. حبيبي، البنزين خلص، فلوس البنزين من تحية خاصة. بس كل واحد ألف تجيب بنزين للولد لين خلص البنزين مالته عبودي. بعد تعرف. ها شنو رايك؟ سكت. حلو؟ صلاح ابو العصا، شنو رايك بالفكرة؟ والله حلو. كاخراج وانتاج وتصوير وش اسمه؟ والله اخوي ماكو. طبعاً احنا اليوم برنامج الصدمة، شوي دني. ايش تسوي؟ اليوم راح عندنا فقرة نوزع جوائز، اللي يعرف اكثر شيء ضحكنا بحالة الخطف. اوقف اوقف، تعال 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 تعال. تعال. اكثر شيء ضحكنا بحالة الخطف، اذا تعرفه لك رصيد ابو ال5 دولار. والله جديات والله. خطفنا ضاعت الشناطات. اوقف اوقف. اثنين. لا لا لا، احنا كم شناطة جبنا؟ جبنا 8 شناطات. سووا 8 شناطات. 8. set كامل يابا. لا 8. المهم. ايه. خطف من واحد جيبوا 8. اثنين لبس الكبوس يقول له انا ما مصدق مخطوف، لا طعم بحلقي، طبن بحلقي. طب شنو؟ الشعر مال الجسم مال الكبوس، الشعر مال الكبوس طب بحلقي يسوي طب بحلقي عمودي حبوبي. لا والثالثة، ثالثة شيء قال له توقعتها منك. شلون؟ ما توقعتها منك حمود. ما توقعت. لا مكسور، انه مكسور، ما توقعتها منك. عبود، اكثر موقف ضحكت فيه. والله انا 24 ساعة بالسيارة قاعد وارقص على هذا. بس يعني شغله واحدة، هو هنا مخطوف وتوه شايلين كابوس من راسه، يقول له وخر شعري يا خرا. إيه، صدق. يقول له وخر شعري تخربط. من قعدناه على القنفات. شعري صراحة، شعري اهم شيء شعري. المهم. إيه. حسن، اكثر يعني لحظة خفت بيها كلش وشنو فكرت؟ انا قلت لك هاي من طقتني بوكسي، هاي نص. طقتك بوكس تعورت؟ لا ما تعورت، بس طقتني سكتت. ها يعني قعدت راحة. تعال بالك راح ناخذك. بعد دق شو يسوي بعد دق؟ إيه، بعد دق كل شوي دق. ايه. الدق يفك اللحين. ايه. الله. توقيعك شو اسمه؟ هسه عن بالك احنا رايحين نتبرع باعضائك؟ لا Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Father, single mom's adoration. Clean bandit, China ball, and Marie thing like that. هذا الضحية، هذا الضحية، دينا تعال، دينا وجهك، دينا وجهك، دينا وجهك على هذا، على القلوب. هذا الضحية ابو علي، هذا مشترك بالجريمة، هذا المشترك بالجريمة. For a baby, all on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. طبعا بنهاية الفيديو لا تنسون اللايك، تعملوا الاشتراك بالقناة. مع السلامة، السلام عليكم. يلا يا يا.